وبالتالي الولايات المتحدة الأمريكية، الكلام اللي كنت بقوله من سنة ونص، من يمكن قبل الانتخابات في نوفمبر، أن شبح الحرب الأهلية سيأتي للولايات المتحدة على يد دونالد ترامب، كان في ناس بتقول إن دي مبالغة. الجميع الآن بات يرى الحرب الأهلية فاضل لها بس ضربة رصاص. I just saw a video of more than 6 masked agents pummeling one of our constituents and shooting him to death. How many more residents, how many more Americans need to die or get badly hurt for this operation to end? الشعب الأمريكي أصبح يعامل معاملة شعوب العالم الثالث. ترامب يحاول تدجين الشعب الأمريكي وزرع الخوف في قلوب المواطنين من خلال الوحشية في معاملة الأمن لهم. يعني بصيغة أوضح، يصبح المواطن الأمريكي يرتعب حين يقف أمام شرطي أو رجل أمن تماما مثل ما يحدث في عالمنا العربي. ويبدأ الشعب الأمريكي في تقبل الدكتاتورية شيئا فشيئا. البعض شبه جهاز ICA بميليشيات همجية لم ترحم شعبها، فكيف بباقي شعوب العالم؟ في أقل من شهر قتل مواطنان أمريكيان دون أي مبرر. الجهاز الأمني المكلف باعتقال المهاجرين الغير شرعيين وثم تهجريهم ICA لم يسلم منه حتى المواطنون الأمريكيين. الهجرة امبارح اللي حصل انه الراجل ده كان معاه سلاح، وهو سلاح مرخص، وكان موجود بيصور اللي بيعملوه إدارة الهجرة اللي هم ICE، وبعد كده هجموا عليه فجأة وقعدوه في الأرض وخدوا السلاح بتاعه، وبعدين بدون أي أسباب ضربوه بالرصاص ومات. طبعا القصة عملت حالة كبيرة جدا من الغضب المرة دي، لأنه الكل شايف الفيديوهات، المرة دي لأن الكل عارف أن الكلام اللي هيطلع من وزيرة الأمن الداخلي كريستي نويم هيكون كذب، الكلام اللي دونالد ترامب هيقوله هيكون كذب، الكلام اللي هيطلع من بيت هيكسث وزير الحرب هيكون كذب، أن الإدارة الأمريكية مش بس بتكذب لكنها بتقتل الأمريكان من غير أي سبب، لمجرد أنه ترامب مهووس بفكرة الصراع الحزبي، مهووس بفكرة الأعداء الأجانب، مهووس بفكرة أنه مينيسوتا مكان للصوماليين وإلهان عمر. الحادثة دي وقعت امبارح بالليل بتوقيتنا في العالم العربي، لكن كانت بتوقيت مبكر في الولايات المتحدة. الفيديوهات اللي طلعت كلها يمكن في CNN، في نيويورك تايمز، في واشنطن بوست، في كل الصحف الأمريكية عملت تحليل للحادثة فريم باي فريم، ثانية بثانية، عشان يثبتوا لك ان كل الكلام اللي هيتقال من الإدارة الأمريكية هو كذب وهكس. وده فعلا اللي حصل. على كل المنصات الأمريكية هتلاقي تحليل بمشهد مشهد، ثانية بثانية، وهيثبت لك في الآخر ان الراجل ده ما عملش أي حاجة، لا مسك سلاحه ولا قرب منه ولا فكر يضرب نار. الراجل قاعد في الأرض وسحبوا السلاح، وبعد ما سحبوا السلاح ضربوه بالنار. بسرعة طلع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب على حسابه على تروث سوشيال، منصته الخاصة، وعمل أغبى تصرف ممكن يعمله في لحظة زي دي. نشر صورة السلاح بتاع الراجل أليكس بريتي، وكاتب ان هو كان فيه خزنتين ذخيرة وكانوا جاهزين للإطلاق على الأبطال المحاربين المقاتلين بتوع الآيس بتوع إدارة الهجرة، وقال ان احنا المفترض نعمل ايه مع المجرمين اللي زي دول، وان ده دوميستيك تيرورست، يعني إرهاب داخلي، واحنا مش هنسمح بالكلام ده، وكل الدعم للأبطال بتوعنا. وبعد كده قام لافف وشه ضارب في جيكوب فري العمدة بتاع مينيابوليس، وفي تيم والتز الحاكم بتاع مينيسوتا، وقال ان هم متمردين وعصاة وسياسيين متمردين واحنا هنلاحقهم. وبعدين قام ضارب في إلهان عمر وقال الحساب بتاعها فيه 34 مليون دولار، جابت الفلوس دي منين؟ في قضية نصب كبيرة جدا وسرقة للبنوك وفلوس الناس في مينيسوتا من الجالية الصومالية، واحنا موجودين عشان نرجع الفلوس دي. معرفش ايه علاقة أليكس بريتي اللي اتقتل امبارح بإلهان عمر بال 34 مليون بقصة الصوماليين، محدش عارف. يعني فعلا محدش عارف. انت بتتعامل في مشهد مستفز جدا، مشهد يصيب اي حد بيتفرج عليه بالغضب. ما بالك بالناس اللي عايشه في الولايات المتحده، ما بالك بالناس اللي عايشه في مينيابوليس وفي مينيسوتا. اهل أليكس بريتي طلعوا بيان غاضب جدا، طالبوا بالحساب وطالبوا بان هم العداله تاخد مجراها، لان هم غاضبين ومستائين. ابنهم كان ما بيعملش اي حاجه لحد، ابنهم كان بيساعد الناس المرضى في العنايه المركزه، ابنهم لم يكن يستحق هذه النهايه على الاطلاق.
القصة كمان عملت أزمة سياسية، إنه الجماعة في الحزب الديمقراطي تشاك شومر والجماعة اللي معاه قالوا إن هم هيدخلوا الحكومة في إغلاق مؤقت الأسبوع الجاي، لأنه هيصوتوا على استثناء وزارة الأمن الداخلي، لأنه الست كريستي نويم دي كدابة بتكذب أصلا، بتقول إن هو كان رايح يغتاله، دي كانت عملية اغتيال. وستيفن ميلر مستشار ترامب قال إن دي كانت عملية اغتيال سياسي، وبيت هيكسيث كمان اتكلم في نفس الإطار. فالجماعة تشاك شومر والجماعة في الحزب الديمقراطي قال لك إحنا هنوقف التمويل بتاع وزارة الأمن الداخلي وهنستثنيها، لأنها بتاخد الفلوس عشان تقتل بيها المواطنين الأمريكان، وبالتالي ده أمر غير مقبول. يعني الحكومة الأمريكية هتدخل في أزمة، وربما يكون في إغلاق مؤقت أو إغلاق جزئي الأسبوع القادم، لأن الحزب الديمقراطي هيتحرك في القصة دي. على الأرض الجماعة فايرين في حالة من الغضب الشديد جدا، مش بس في مينيسوتا ولا في مينيابوليس، في كل الولايات. في استطلاع رأي CNN اتكلمت عنه إنه 65% دلوقتي من الأمريكان ضد اللي بتعمله آيس وضد اللي بتعمله إدارة الهجرة، رافضين تماما لهذه البلطجة ومش متقبلين اللي بيحصل بأي شكل من الأشكال. بيقول لك إنه في 2 ل 3 من كل 10 من الحزب الجمهوري شايفين إنه إجراءات آيس عدت بكتير قوي الليمت المسموح به، لأن هم بيتعاملوا في البيوت من غير إذن قضائي، بيقتحموها، بيقتلوا الناس من غير سبب، بيعتدوا على المتظاهرين، بيعتقلوا الأطفال. وبالتالي الولايات المتحدة الأمريكية، الكلام اللي كنت بقوله من سنة ونص، من يمكن قبل الانتخابات في نوفمبر، أن شبح الحرب الأهلية سيأتي للولايات المتحدة على يد دونالد ترامب، كان في ناس بتقول إن دي مبالغة. الجميع الآن بات يرى الحرب الأهلية فاضل لها بس ضربة رصاص، يعني طلقة واحدة تطلع من طرف مش إدارة الهجرة، إنه حد يرد على ده. لو ده حصل، وده الكلام اللي بتحضر منه الصحف الأمريكية، إحنا بنتكلم عن أزمة كبيرة جدا هتكون داخل الولايات المتحدة الأمريكية. لكن كمان في طرف زعلان من اللي بيحصل، وهو فكرة الأنصار التعديل الثاني من الدستور الخاص بموضوع حمل الأسلحة. هم بيقولوا إن آيس دلوقتي بتجرم وبتشيطن، ودونالد ترامب في الصورة اللي نشرها بيشيطن أي حد معاه سلاح مرخص، وده أمر غير مقبول في الولايات المتحدة وأمر غير دستوري، وهم كمان هيتصدوا لحاجة زي كده. الأمور مشتعلة، الولايات المتحدة الأمريكية تغلي وعلى صفيح ساخن، والبركة في دونالد ترامب الرئيس الأمريكي. يعني كما كنتم تستمعون لأسامة، ترامب إنسان حامل لفكر متطرف، وهو لا يؤمن بالديمقراطية. والدليل ما حصل بعد خسارته الانتخابات، وكيف حرض المواطنين على اقتحام الكونغرس. حقيقة كان من المفترض أن تعزل الطبقة السياسية والنخبة الأمريكية هذا الرجل من الحياة السياسية، باعتباره حامل لأفكار عنصرية ومتطرفة تهدد السلم الأهلي الأمريكي، كما تهدد السلم العالمي. كما أن هذا الرجل لا يؤمن حتى بحرية الصحافة، ويعتبر الناس الذين يخالفونه الرأي قذرين ومأجورين. ورأينا إهاناته المتكررة للصحفيين. برأيكم، هل يسكت الشعب الأمريكي عن جرائم ICE ويرضخ لقمع إدارة ترامب، أم أن للشارع الأمريكي كلمة أخرى؟